قصيدة موجهة إلى أعداء الوحدة الترابية من كلمات الشاعر الغنائي يعقوب نينم وأداء وتقديم الشاعر البدوي أحمد السامحي بعنوان أجي تشوف وأجي تسمع. أجي تشوف وأجي تسمع وعلى الزيارة أش وقع، كل شي مخلوع ومزعزع والمغرب رجع سبع. أنا أساد من زمان من العارين حارس الأوطان، عيوني على جميع الأركان وياوي لللبان. وأجي تشوف أجي تسمع وعلى الزيارة أش وقع. نديناكم للسلام حتى واحد ما سمع لنا، تهتوا كلكم في الأوهام وبالكوارث تهمتونا. الزيارة تمت بنجاح ووقعنا وطوينا، من عندي غير سير ارتاح وراه العيب ماشي فينا. أجي تشوف وأجي تسمع وعلى الزيارة أشوقع. رجع الحساب يبلك العيب، واش فيا ولا فيك؟ إلى مريض نشوف لك طبيب وطلب الله يشفيك. الحدود زربتوها والعلاقات والجو قطعتوها، الصحراء أرضي وأنا فيها وهذه الصفحة غير طويها.